السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، سعداء بلقياكم مرة أخرى في فيديو جديد وفي عرض جديد. بالنسبة للناس اللي أول مرة تشوفوا القناة، مرحبا بكم، شرفتونا وشرفتوا القناة ديالنا المتواضعة. ديروا أبوني، فعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. وبالنسبة للناس اللي متبعينا من شحال هذا، شكرا لكم على الدعم ديالكم المتواصل، وشكرا كذلك على الناس اللي تيسولوا فينا، لان ما بقيتش شرحت الفيديوهات بالشكل اللي كنت، وراه ما كاين حتى شي اشكال الحمد لله. راه غير الالتزامات المهنيه والعائليه هي اللي كتخلينا مره نغيبوا شويه على القناه. بالنسبه للناس اللي عندهم السياره بغاو يعرضوها على البيع في القناه ديالنا، ما عليهم الا يصيفطوا لنا الصور والمعلومات الخاصه بالسياره ديالهم، وحنايا ديك الساعه نتكلفوا بالنشر ديال الاعلان. متابعينا الكرام، بالنسبة للعرض اللي عندنا في الفيديو ديال اليوم، كما كتلاحظوا في الصورة، عندنا سيارة من نوع رونو اكسبريس. السيارة مازال جديدة كما كتشوفوا. هاد السيارة هادي راه هي خارجة نهار 26 في شهر 10 2021، يعني يلا عندها عام وشهرين. عندها 6 ديال الخيل، وبالتالي الضريبة السنوية اللي غتخلص هي 700 درهم. كما كتلاحظوا الكاروسري ديال السيارة واقفة مزيان، صباغتها نقية. ما نحتاجش نشكر الطوموبيل لان راه ديجا موديل 2021، والوقفة ديال الطوموبيل راه هي باينة. الطوموبيل باقي فيها كل شيء جديد، حتى بالنسبة للكيلومتراج على ما تيقول صاحب السيارة راه يلاه خدامة 20,000 كيلومتر، لان عام وشي حاجة. بالنسبة لهاد السيارة هادي كما شفتوا راه هي توت اوبسيون. هنا تنشوفوا الحالة الداخلية ديالها نقية بزاف. هنايا تنشوفوا المقاعد الخلفية، وشفنا كذلك المقاعد الأمامية، طابلو دبور. السيارة راه هي توت اوبسيون، يعني عامرة العمورية كاملة، بلي جونط الومنيوم، بالجي بي اس، بالليميتور دو فيتاس، بكل شيء. بالنسبة لهاد السيارة هادي راه هي كتواجد في مدينة طنجة. الثمن اللي كيطلب مولاها راه تيطلب 170 ألف درهم، 17 مليون ديال السنتيم. الثمن تيبقى قابل للنقاش. اللي عجبته السيارة ما عليه إلا يتواصل مع مولاها بصفة مباشرة على الهاتف ديالو اللي كيبان في الشاشة، والله يسر الأمور للجميع. متابعينا الكرام، نتمنوا من الله باش السيارة اللي قدمنا اليوم تكون نالت الإعجاب ديالكم. بارطاجيو الفيديو باش هاد النوع ديال السيارات اللي تيقلبوا عليه الناس يوصلهم. شكرا لكم وإلى اللقاء.